السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم بتحدي جديد. طبعا عندنا عصير الفراولة والليمون والرمان الحامض، بدنا نعمل على الخلاط مع الأطفال. ابتسام، معاذ، طلعوا هون علي، ميكائيل على الخلاط. هسه بدهم يعبوا الخلاط، وهذا عصير حامض. اللي بيشرب الكاسة وهي معبية full بكون هو الفائز في التحدي هذا، تحدي العصير الحامض. وهسه بدنا نعبي الخلاط امامكم. يلا ابتسام ابدأ عبي الخلاط. وهي ابتسام بتعبي الخلاط. طبعا فواكه، يعني الفراولة مجمدة مبردة، وعندنا رمان، وعندنا حبة ليمون، وهسه معاذ وميكائيل طبعا راح يعبوا مع بسوم الخلاط. يلا يا معاذ، اعطي لمعاذ هسه. يلا اوقف، اوقف يا معاذ، مش بايدك يا بسومة. اوقف يا معاذ، لا تضلك قاعد، وقف. يلا كمان، كمان وحدة. يلا اعطي لميكائيل. تعال ميكائيل، يلا خلص كملي يا بسومة انت. هسه ديري الصحن انت بالخلاط، يلا ديريه كله. اعطي المعلقة لمعاذ وديري انت بالخلاط، ديريه كله الصحن. عمالك شوي شوي يا بابا. ايوه ديري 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 حبة الليمون. ايوه خلص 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 خلص. يلا هسكر الغطا. هسه معاذ راح يكبس الكبسة، اكبس يا معاذ. خليها يا معاذ، خليها تعصر منيح. طيب استني شوي. بسوم راح تصفي العصير عشان يشربوها. يلا صفي يا بسوم، شوي شوي ديري. يا بابا يا بابا يا بابا. هسه خلص هم بده يصبوها بالكاسات ويشربوا العصير. يلا صبي بالكاسات شوي شوي يا بابا. عبي لكل واحد، عبي له كاسته. بس. حامض. بس بسوم. هي لمعاذ. بس يا بس. كمان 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 عبي له اياها. يلا خلص، يلا ابدأوا الآن، بدأت المسابقة، بسم الله. طبعا اللي بفوز بالتحدي هذا حامض كتير العصير. هذا تحدي صعب طبعا لأنه كله حامض، وأنا بوعده بجائزة قيمة طبعا من المول اللي بفوز بتحدي اليوم. ايش يا معاذ؟ هي معاذ بيحكي لذيذ يا بسوم. ميكائيل انسحب، وهي بسومة ومعاذ. مين دي ينسحب؟ مين؟ بسومة شكلها راح تنسحب. ذوقوني أنا طيب من كاسة ميكائيل. والفائزة طبعا بهالتحدي بسومة. وهيك انتهينا من الفيديو. يلا السلام عليكم.